مختارات من شعر محمد إقبال. الحور والشاعر، ترجمة الدكتور عبد الوهاب عزام، أداء صوتي صبري الموجي. الحور، للحور يوما تطبيك ولا إلينا أنت ناظر، عجب لنا من شاعر يهوى الأحبة غير شاعر، من حر أنفاس الرجاء وحرقة الطلب المثابر، نفس تذوب بلوعة وتغزل يشجو المزاهر، وخلقت بالألحان دنياك العجيبة خلق شاعر، تبدو بها إرم كما يبدو لعين سحر ساحر. الشاعر، ماذا أقول وفطرتي لا ترتضي دعة المنازل، قلبي على قلق كما تهفو الصبا حول الخمائل، فإذا نظرت إلى جميل فاتن حلو الشمائل خفق الفؤاد، خفق الفؤاد إلى الذي يعلوه حسنا في المحافل، فمن الشرار إلى النجوم إلى الشموس رقي آمل، إني ليهلكني القرار فما أعوج على المراحل، وإذا شربت من الربيع الكأس تسري في المفاصل، أشدو بشعر محدث وربيعي الآتي أغازل، طلب النهاية في مدى لا ينتهي فيه المسائل، لا صابر النظر ولا قلبي، لا صابر النظر ولا قلبي عن الآمال غافل.